السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زبائني الكرام، j'espère vous allez bien. لحقنا شوية soirée، enfin ما لحقش كلش، mais لحقنا شويه، حبينا نبارطاجيو معاكم parce que الناس اللي راهم مزروبين يضلوا يجيو على السواري تاعهم، les sabots هذاك يجيو كش ما يهزو، كش ما يديو قبل ما ياكل. نبداو بال sabot، قدمنا البداية باش يشوفوا ستيفانا كالعاده. فيه trois couleurs، noir، l'argenté، ال talon يعيطوا له ال pyramide. جبنا les escarpins كيما هكذا، فيه plusieurs couleurs، noir سقساوني عليه بزاف، ال noir، l'aubergine، جبنا l'orange، le vert كيما هكذا، ال nude، le vieux rose، في ال daim، في ال camel، multicolore ولا هذا. D'accord، après نعقبو لهادي سيدتي العزيزه، تلبسيها sandale كيما راهي هكذا، ولا تحبي ديريها sabot. فرنسا يلبسوها بزاف هكذا، الشحلاطات هذوك اللي يحبوا زعما يكاركروا ولا كاش حاجه، ها قدم يشوفوا. Les couleurs فيها ال noir، un vieux rose، le blanc nacré. Le blanc nacré هو ال blanc ضاوي. كاينه هذه تاع ال ressort، بدلنا لها talon، درنا talon جديد très à la mode actuellement، هذوكم شايفينها. فيها ال noir، l'argenté caméléon multicolore، un rose، في ال doré كيجي. نعطي لهم ال talon بشوية باه يشوفوه، ما هي عالية ما هي واطيه. وجبنا ال bleu couleur جديده. Après عندكم ال top du top، هذه في الرجل تجي magnifique. تجي روعه، فيها les couleurs. شوفوا الحجرة هي ماشي هذيك البلاستيك الميتة. Doré، l'argenté، les pochettes تاعهم كاينين، ال noir. هذه الصندال تاع واحدة طويلة ولا ما تشتيش العادي ولا تجو تاعها رجلها ولا ما تعرفش تمشي بال talon، ها simple et magnifique. Beige، noir، doré و l'argenté. هذه عاودنا جبنا منها ب les couleurs كالعادة، les couleurs تاعها في ال multicolore. هذه ثاني جبنا منها ولا هكا. ال polycarbonate ولا بالسيليكون، مش ها السيليكون هذا تاع مش اللي توجع ولا. ال sabot هذاك اللي عطناه لهم درنا عليه déjà هروة، دير عليه هذا sabot مدام، تلبسي صندال، تلبسي هكذا sabot وترجعيه صندال كيما حبيتي. Les couleurs هاو فيهم nude، l'argenté، silver، bleu gauloise، le rose، ال vert. جبنا هذا ثاني ماهوش عالي بزاف، واطي. لا هذا شامبان. زيد بيلو واش كاين؟ Sabot. ال sabot اللي وصل الناس اللي راهم يسناو في ال sabot. الناس اللي راهم يستناو في ال sabot، انا جبنا البابيون، جبنا المسرح الاخر، جبنا les couleurs في l'orange، في le vert drapeau، moutarde، bordeaux، le blanc وال noir. هادو راهم كاينين. والباج ثاني، الباج ثاني كاين. ها. الباج. مش صح، الباج ثاني تاعو كاين. جبنا موديل جديد، الناس اللي ما تحبش الحاجه، ما تحب غير الحاجة ال simple. هذا في الرجل كي تلبس يجي روعه في اللبسه تاعو، وارواحوا جربوه ما تندموش، satisfait ou remboursé. ها فيه البيج، فيه ال rose، ال vert drapeau، l'orange هذا هايل، وال blanc et noir comme d'habitude. Quatre couleurs. هذا ثاني جبنا فيه quatre couleurs، bordeaux، noir، blanc et beige، c'est les meilleures couleurs. Les pointures disponibles من 38 حتى ل 42، c'est ça. صح، زيد واش كاين الاخر والبركه. صحة فطوركم، تفطروا بالصحة والهنا ان شاء الله، وادعيوا لنا كي تروحوا تصلي التراويح، ما تنساوش خوكم بالدعاء. السلام عليكم ورحمة الله.